الوغ ان شاء الله السلام عليكم. لاباس عليكم بخير. هاد الحصه ان شاء الله نحاولوا نخدموا فيها دي كيسيون ريبونس، نحاولوا نشوفوا لي كيسيون اللي عندنا ونحاولوا نجاوبوا عليهم كاملين. كوم سا نحاول نكونوا تنبريباريو لي كونترول اللي جايين ولي زيكزامان ان شاء الله اللي غيكونوا في لو موا 7. دونك ابارتيغ من دابا نحاولوا نخدموا دي زيكزارسيس بزاف pour comprendre plus. D'accord, نخدموا في اي اتجاه n'importe اي exercice طاح خاصنا نخدموه. C'est le moment de préparation parce que c'est le fin de mois 6 donc reste presque واحد 2 semaines في le mois 7 ولا 3 semaines. donc نحاولوا مع كورونا ما عرفتش واقع، المهم نحاولوا حنا نربحوا الوقت. ديما نحاولوا نربحوا الوقت. نقدروا تلقوا الناس عاوتاني يحبسوهم لان يقعوا مشاكل نقدروا عاوتاني يسدوا علينا عاوتاني الباب. كوم صح حنا خصنا نربحوا الوقت اللي حيدناه مزيان. داكوغ الوغ عندك هنايا لا كيسيون نيميرو 1 شي يقول لك هنا quel est le rôle ياك جو ces éléments importants suivants. هاد لي زيليمون امبورطون سويفون شنو هما لي زيليمون امبورطون في واحد عندنا لي بوطو، عندنا لي بوطو، عندنا لي بوتر ولي سومال. بيان سور الا كتبنا الا درنا البوطو كتبنا ان بوطو ياك ودرنا هذاك لو بوطو بيان سور هاد لي زيليمون هادو شنو تيجمع بيناتهم؟ حاولوا تجاوبوني شنو اللي جمعهم يعني مناش كيتصايبوا من البيطون اغمي وهما دو بيطون وهما بثلاثه عندهم واحد لافونتاج انهم كيهزوا لينا الثقل، كيستحملوا لي شارج. هو هذا هو السؤال. quel est le rôle de ces éléments porteurs. donc attends عندنا ولكن عندنا لي زيليمون ديفيرونت. عندنا الى جينا مثلا بغينا نرسموهم راه عندنا واحد لا سيمين نقدروا نخلطوا كما خصيت شحال. الو عندنا واحد لا سيمين ياك عندنا اون سيمين. دونك شنو هو لو رول ديال لو بوطو؟ يلا نعطيو كل واحد بوحدو. شنو لو رول ديال لي بوطو؟ هاد لو بوطو شنو الدور ديالو؟ il se porte quoi le poteau se porte quoi لا شارج ديال لا دالو ديال البوتر ديال لا بوتر سي سا ديال لا بوتر دابا الا جينا تستفناهم شكون اللي غتكون نيميرو 1 الفوق ولا شكون اللي غتكون الفوق ولا شكون اللي غنبداو به هنايا الا بغينا نبداو ليكزيكسيون؟ شكون هي اول حاجه غنصايبو؟ من الفوق ولا من التحت؟ من التحت دابا راه واش غنبداو من الفوق في ليكزيكسيون؟ نبداو من الفوق ولا نبداو من التحت؟ ماشي لي شارج ليكزيكسيون يعني من الخدمه باش غنبداو. فوالا دونك غنبداو لي سيمين. فوالا دونك عندنا لا سيمين هي الاولى. ابخي كنديرو فوق منها لو بوطو ياك من بعد كنحطو فوق منهم ياك لي بوت. فوالا لو بوطو راه نكتب انايا في واحد الورقه لي بوت. خذوا دي نوت. لا بوتر دونك لا سيمين سي نيميرو 1 لو بوطو سي نيميرو 2 و لا بوتر سي نيميرو 3. هذيك لا بوتر الا بغينا نزيدو شي حاجه مورا شنو غنزيدو مورا نيميرو 4 مور لا بوتر؟ شنو غنزيدو الا بغينا نعطيو واحد نيميرو 4؟ هاجر فاطمه بلي صبري نسولها. هاجر شاد جاكم مسمن. هاجر انا معاك استاذ. شنو انت خدمنا لا سيمين هي الاولى فوق منا لو بوطو فوق منا لا بوتر. شنو هو ليليمون اللي غيكون فوق مع لا بوتر فوق لا بوتر؟ يلا لا دار. فوالا كاتريام سي لا دال. برافو سي لا دال. هذا هو خصكم تجاوبوا جوج او ميم طون. على ما يدخل مع سعيد ما هضرش معاك سعيد شو ما دخلش. يمكن باقي ما وصلش للدار. حسنا دخلات. داكوغ نو فتحتي جوا من الخدمه خدامه. الو يلا سيروا معايا. السلام عليكم. السلام عليكم استاذ بخير. سلام لاباس بخير صحه لاباس؟ هاني امورك مزيانه؟ الله فيك كلشي لاباس بارك الله فيك. تبعي معنا حسنا انت يلاه بدينا الكور. دابا هنايا عندنا واحد لي كيسيون بغينا نخدموا دي كيسيون باش نبريبارو ان شاء الله لي كونترول ولا دي زيكزام اللي غيكونوا عندنا لان ضروري غندوزوهم. حنا ما متابعينش المدرسه عاديه. حنا واحد ليكول عندنا واحد دي بلون خصنا ندوزو المسائل ديالنا ان شاء الله غيكون خير. حنا اليوم بغينا بريباريو لي زيكزيرسيس ونحاولوا من التمارين ولي ريبونس بحال واحد ريفيزيون فهمتي. هاد اللي بقاو لينا تقريبا يكون بقاو لينا شي 6 حصات ولا نحاولوا نبريباريو فيهم لي كونترول وليكزام صافي. حيت نورمالمون طلبوا منا حنا كنطلبوا منا ندوزو لكم لي كونترول ولكن ما يمكنش كندوز لكم هاد لي كونترول ما
ما يمكنش خصها الكونتاكت خصنا نتجمعوا ولا شي حاجه فهمتي او آه. نعطيكم لامبريمون تخدموا تعاودوا تردوا لي خص ضروري نكون واحد الكونتاكت. هنايا بدينا في لا كيسيون نيميرو 1 قال لك هنايا كي لو رول جو سي زيليمون بورتون سويفون. هذا لا كيسيون داكوغ اش نجيبو هنايا شنو هو الدور اللي كيلعبوا هاد لي زيليمون بورتون. عندنا لي بوطو وعندنا لي بوطر لي سامل. جاوبتني فاطمه قالت لي هاد لي زيليمون كاملين راه اون بيتون ارمي بيان سور وهما تيسيبورتيو لي شارج. هذه لا ريبونس بون ريبونس. طرحت لهم لا كيسيون نيميرو 2 قلت لهم شنو هي الا كنا في ليكزيكسيون شنو هي اول حاجه غنبداو بها في ليكزيكسيون في الخدمه يعني غنبنيوها. سولوني واش من الفوق ولا من تحت. نو ليكزيكسيون كتكون من تحت ولا ديسونت شارج كتكون من الفوق. دونك الا كنا غنخدموا ليكزيكسيون غنبداو بلي سيمين. فوق لي سيمين كنحطوا لي بوطو. فوق لي بوطو كيتحطوا لي بوتر او لي شيناج او تو سكي اوريزونتال ولا لي زونغري. ابخي كنديروا لا دال. دونك سولنا هاجر قلنا لها شنو هي كتخيام حاجه لا دال هي لا دال. دونك عندنا 4 اليمون. حنايا شنو هو الرول الا جينا لي بوطو قلنا لي بوطو لو رول دي بوطو شنو هو لي بوطو شنو قلنا اي سيبورت نقولوا سيبورت. لي بوطو سيبورت لي شارج bien sûr les charges. Alors les poteaux supportent les charges non attends comme هيا درنا les poteaux. D'abord بدنا نديرو la réponse. Les poteaux deux points. Les poteaux ils supportent ils supportent les charges appliquées par les poutres et les dalles. هذه هي وهذوك لي شارج هذه هي لا ريبونس. لي بوطو ils supportent les charges appliquées par les poutres et les dalles. هذوك لي شارج الا بغينا نشوفوا هاد لي شارج يكونوا sur le poteau يكونوا des charges sous forme de n. هذوك لي شارج هذوك لي شارج نقولوا لي شارج concentrées sont des charges concentrées. D'accord. Donc استاذ oui n oui شنو عارف انا باقي عندي واحد المشكل ما كنفرقش ما بين لا فورس ولي شارج. كيجيوني ما عرفتش انا كيجيوني بحال لي شارج بحال قلتي هي الحموله ولي فورس هي القوى فهمتي. وهذوك لي شارج أستاذ بلاتي نفهم وي لي شارج نقول لي شارج الا جينا شتناهم تعطيونا دي فورس فهمتي. لي شارج شي مجموعه ديال لي فورس واحد الجروب ديال لي فورس. هذيك لي فورس كيفاش دايرين كاينه اوريزونتال كاينه لي فيرتيكال كاينه لي انكليني. هذوك لي شارج راه عباره عن لي فورس. فوالا لي شارج عباره عن دي فورس. هي لي فورس لا فورس كتكون عندي باينه واش تتولي ملي كنحشت لي شارج كتولي باينه لي واش فورس كونسونطري ولا فورس ريبارتي ولا فورس انكليني ولا فورس داكور ولا داكور ولا حيت كاين لي شارج ولي فورس وكاين لي كونترانت العكس ديالهم مضاد رد الفعل ديال لي زيليمون. هذيك رد الفعل معروفه هذيك شي حاجه كتحط عليها شي حاجه كدير واحد رد الفعل. فوالا لي كونترانت وهذوك خصهم يكونوا قد ولا يكونوا ردود الفعل كبر من لي شارج. الا كان العكس غادي يطيح لنا الدار. عقلي المساله مثلا انت كتقدري مثلا مشيتي تخري ولا ما تقدريش تهزي مثلا بوطه ولا حيت لا فورم ديالك ما تقدريش تهزي بها. حيت تخيل البوطه فيها 30 كيلو ولا 50 كيلو حديد ما تقدرش. باكونتخ الا كان شويه كاين دونك حتى في لي زيليمون بورتور لي بوطولا يكون عندنا لي شارج صغر من لي كونترانت داكوغ باش تعطينا اون ستابيليتي.
Donc, il supporte les charges appliquées par les poutres de la dalle. D'accord? La question, la poutre. La poutre. Alors, la poutre. 2 points. Alors, la poutre. شنو هو الدور ديال لا بوتر؟ يلا شنو هو لو رول ديال لا بوتر؟ جاوبوني. كتسيبورتي لينا لي شارج ديال لي دال. فوالا صافي هذيك سيبورت نديرو سيبورت لا بوتر. لا بوتر. On a la poutre L supporte supporte la charge de la dalle. Il supporte la charge de la dalle. La charge. Il supporte la charge de la dalle. Alors, وكاين واحد لو رول اخر تيديروا لي بوتر. شنو هو؟ الا ما كانوش عندنا لي بوتر، علاش كنديروا لي بوتر؟ الا حيدنا لي شارج، علاش كنديروا لي بوتر؟ ايماجيني كو صايبنا لا سومير ياك، وحطينا فوق منها لو بوطو وحطينا فوق منهم لا دال. شنو هو المشكل غيكون عندنا؟ الا نيجليجينا، الا حيدنا عاود غادي تفيسيراو لينا لي بوطون. لا سي با اون فيسيغاسيون، ولكن شنو كيف قربتي، ولكن شنو تدير لينا لا بوتر مع البوطو؟ كتهز شويه على لي بوطون. ما ماشي تتهز، لا الا ما كانوش لي بوتر البوطو اش يمكن ليه؟ مثلا ايماجيني جينا وبنينا سوميله، حطينا فوق منها بوطو 4 البوطوات، درنا 4 سوميلات 4 البوطوات، حطينا فوق واحد الداله ياك، هذيك الداله تكون مستقره ولا غطيح؟ لا ما غتكونش مستقره. يلا حاولوا تجاوبوا حسنا وهاجر. شنو علاش فاطمه؟ علاش؟ شنو السبب؟ دونك هنا تكوانسيتو. دونك لي بوتر لو رول ديالهم سي شي متوازن ما بينهم وما بين لي بوطون. لا هما بالدارجه تيحزموا لي بوطون، هو اللي كيتحزم ليا البوطو من فوق، فهمتي؟ الا ما درتيش هذيك لا بوتر، لي بوطو ما يكونش بيناتهم اون غولاسيون من الفوق، هما محطوطين غير فوق السوميلات ومحطوطين هكا، اي حاجه تزعزعهم يطيحوا. الفوغولي بالحديد خصهم يتربطوا بالحديد بيناتهم باش كنربطوهم بلا بوتر. دونك هنا لا بوتر il supporte les charges de la dalle. هنايا aussi شنو اخر؟ elle la poutre il reliait ياك les poteaux. Il relie les poteaux. D'accord. دونك الا ما كانوش عندي لي بوطو راه ما يمكنش لينا سميتو نحطو دي بوطو سون بوتر. لا دال ما ولا دال شي عاوتاني واحد المساله اخرى، الا حطينا لا دال على لي بوطو غادي تهرسوا دوك القنات ديال لا دال وغطيح الداله. دونك تيخص لا دال تحط لها الحروفه ديالها، الجناب ديالها يكونوا فيرتيكال، يعني يكونوا هذيك لا بوتر في لا فورم ديالها راه الي فيرتيكال، واخا هي اوريزونتال ولكن في لا فورم لا سيكسيون ديالها راه الي فيرتيكال كما كنت شرحت لكم مسطره. داكوغ باش كتعطي اون فورس باش لا دال ما تفليشيش. يلا سيروا نزيدو قلنا لا بوتر. دابا لي سوميل الوغ لي سوميل. يلا تبعوا معايا لي سوميل. شنو هو لو رول ديال لي سوميل؟ وحاولوا تجاوبوا. حسنا فينك هاجر
كلشي جاوب كلشي شارك تخلوش فاطمه تغفل عليكم يلا شنو هو الدور ديال لا سامال حتى هي اي سيبورت لي شارج كيل شارج لا سامال اي سيبورت راه ساهل دابا لا ريبونس ساهله ديال البوطون. voilà ديال les potons supportent la charge voilà, les charges des potons حنا عرفنا دابا شنو كتسيب لي شارج دي بوطون ولكن ملي كتاخذ لي شارج دي بوطون فين كتسيبطهم فين كتديهم تيبقاو عندها لا لا سامال كتبدا في السول. فوالا برافو il هي elle les transmettre vers le sol vers le sol فهمتي كتردهم كتاخذ دونك هي لا سامال الا جينا شفنا لا فورم ديالها هي اللي غنقولوا لا سوميل كدير لي كونطرا لا رياكسيون ديالها هي هذيك. لا هي تما تلعب واحد الدور سي با رياكسيون لو سول اللي كيدير رياكسيون لا هي ما كديرش رياكسيون شتي لا بوترو بوطو هذا ما تيديرش رياكسيون هما كيشدوا لي شارج وكيهبطوا من الارض دونك لو سول هو اللي كيدير لا رياكسيون. فوالا لو سول هو اللي تما تيدير داك الرياكسيون لان شكون اللي كيهز الدار الارض التربه داكوغ لو سول دونك داك لو سول تيدير لا رياكسيون دونك هنايا ملي انت هضرتي على المساله ديال لا رياكسيون عنده داك لو سول عنده واحد كتسمى واحد السيغما ادميسيبل ديال لو سول خاص يكونوا لي شارج اللي نازلين من الفوق يكونوا صغر من سيغما ادميسيبل ديال لو سول يعني صغر من لا كونترانت لو سول علاش مثلا نعطيك مثال ملي كتكوني غاديه فوق التراب ولا فوق الشانطي ولا غادا في الرمله ديال البحر شنو الفرق ما بين الرمله ديال البحر وما بين ماشي اللي فاسكه اللي ناشفه الرمله ديال البحر وما بين التراب ولا الشانطي شنو الفرق بيناتهم ملي كتكون غادي ملي كتحط لي با ديالك رجليك كتحس ملي كتكون غادي فوق الرمله تحس بها ماشي هي هذيك بحال اللي غالباك بحال اللي كتجرك كتجرك بحال كتهبط رجلك ياك كتفونسي كتسمى فونسون تجوقا فون دونك الرمله علاش لان عندها لا كونترانت ادميسيبل ديالها ضعيفه بارابور لو سول لارجيل ولا الكودرون داكوغ هذاك الكودرون كنعتبروه الي كومباكتي ولا لا كونترانت ديالو الي الفي طالعه بارابور الرمله ولكن الرمله ملي كنخويو عليها الماء كتكون عندها تولي لي كومباكتي كتكومباكتا ملي كتكومباكتا كيهبط توقع عليها ان تاسمون كتهبط ملي كتمشي في الرمله الفاسده ما كتمشي عادي ما كتبقاش تهبط لك رجلك ولا شي حاجه داكوغ دونك هنايا il transmettre les charges elle les transmet يعني les charges vers le sol donc il supporte les charges du poteau et il transmettre vers le sol bravo هنا دابا دوزنا السؤال رقم 1 نمشيو للسؤال رقم 2 السؤال رقم 2 numéro 2 تيقول لك هنايا à quoi question numéro 2 ديروا 2 à quoi existait numéro 2 انا راه تنكتب بحالكم انا تنكتب تنديسين انا ماشي جالس تنهضر دونك regarde bien انا ديسينيت قبيله البوطو هادي لا بوت كنشيماتيزي البوطو هادي تنخدام فهمتي باش نوصل للسيغما ادميسيبل دو سول انا كنخدم وخدام بالستيلو دونك à quoi résiste le béton question numéro 2a à quoi résiste le béton تحت ديالو b à quoi résiste l'acier عندي دو كيستيون هنا à quoi résiste le béton هانتوما باش يبان لكم مزيان كنقول لكم السؤال ايش هو à quoi résiste le béton ها هو هاد لا بارتي نديرو ليها à quoi résiste l'acier دونك عندي لو béton et l'acier هنا درت لهم فلوريسون هنا إلا هضرنا على لو béton l'acier le béton l'acier c'est le béton armé درنا l'association ديال لو béton اللي جمعنا لو béton ياك نتوما عندكم لو béton نديرو بلس acier سمو لو béton بلس acier شنو كيعطينا لو béton armé لو béton armé باين معايا وما تحسناوش معانا مشيش les participants معانا حسنا
الوغ هاجر معنا حاول تبان معايا عندنا لو بيتون بلوس لاسي كيعطينا لو بيتون ارمي دونك علاش كان لو بيتون ارمي هما لي بوطو لي بوتر لا دال علاش كنديروا لاسوسياسيون ما بيناتهم بجوج حيت عرفنا علاش كنديروا لاسوسياسيون كنجمعوا بيناتهم تنديروا واحد الجمعيه بين الحديد والبيتون لاسي ما بين البيتون لاسي باش يعطينا واحد ليليمون لي اون بيتون ارمي علاش كنخلطوهم بجوج علاش ما نخدموش بواحد فيهم ولا نخدموا بالحديد ولا نخدموا واش سي بوسيبل نخدموا بالبيتون بوحدو نخدموا بالحديد بوحدو شكون عنده لا انا حيت واحد كيكمل الاخر الا درنا البيطون بوحديتو شنو؟ غادي تهرس لينا والا درنا لاسيو بوحديتو مع الماء غادي يسهل لينا فوالا مزيان ولكن شنو هما واش يلعبوا بيناتهم واحد ديفورماسيون قلتوا على لي ديفورماسيون اللي كنا هضرنا عليهم في البيتون في الار دي ام ديفورماسيون شويه ستابيليتي لا زيد شي حاجه اخرى كاينه مثلا تورسيون سيزايمون تراكسيون كومبريسيون داكور دونك هاد لي مو هادو عقلوا عليهم كاين لي ديفورماسيون عندنا الكومبريسيون الضغط تراكسيون الجر يعني كتشيغي من هنا وهنا عندنا تورسيون كتلوي الحاجه كتلوى لي مو كتلوى سيزايمون كيتقطع سيزايجيم سيزايمون دونك هنايا لو بيتون علاش كنخلطهم بجوج لان لو بيتون il est faible en traction c'est-à-dire البيتون ملي كنشد واحد ليليمون ديال البيتون كنجرو كيتهرس ليا كيتقطع دونك هنايا لو بيتون il résiste à la compression ملي كنديروا ليه الضغط كيولي الضغط هنايا هنا لا ريبونس ديالو هنا لو بيتون نديرو قدامو il résiste هنا لو بيتون لا ريبونس il résiste à la compression. Il résiste à la compression. Donc, le béton, il résiste à la compression. La compression. البيطون شحال ما ضغطتي عليه تيستحمل وكاين دخلنا التراكسيون دغيا يتهرس نعطيك مثال لو سكر داك لي مورسو ديال السكر اللي كنعمرو بهم اتاي داك اللانغو داك البيض اللانغو الا بركتي عليه هذاك المورسو بقيتي تتبرك عليه ما يوقع ليه والو قدر يتفرتات ولكن الا شديتي داك المورسو جريتيه بالجناب اولا درتي ليه خليتيه كيتهرس دونك هذيك هي التراكسيون دونك لو بيطون فيبل تراكسيون jamais نستعملو on n'utilise pas le béton بوحدو شي élément porteur شحال من واحد صحابو راه يدير الصافي دار ضاله بلا حديد غتشد ليه الا ما دارش وسط منها الحديد غتهرس ديك الضاله ولا تهرس داك ليليمون داكور بالنسبه لاسي هو العكس ديال لاسي سي العكس لاسي alors l'acier l'acier donc شنو l'acier il résiste à la traction صافي هذا نجيو نشوف il résiste il résiste à la traction. Il résiste à la traction. C'est bon? Donc, le premier, il résiste à la compression. Et le deuxième, il résiste à la traction. Donc, traction, il gère. Compression, il drop. Compression, il y la pression. Donc, nous la question numéro 3. Quels sont les différents types, numéro 3, quels sont les différents types des appuis? جاوبوني عليهم. إلا ما جاوبتوش على هادو راه راكم فاهمين والو. كاين عندنا لابوي سامبل
نزيد عندنا لابوي دوبل، نزيد وعندنا لابوي تريبل ولكن عندها سميه اخرى نسيت عليها. تريبل. يلا جبدوا لي تريبل زيد. المهم وصلت راه عليك. هي هذيك راه عندك حق تريبل. عندها القوه ديال لي فور. تريبل زيد دوبل تريبل. اش تسمى بكارطه؟ كاينه الروندا وثلاثه. ودابا اش بغيتي تنجاوبك اش بغيتي. راه تيتونغويسترا يطلع في اليوتيوب سير على الله. ولا تنقولوا شي حاجه عيب. ندوزوها في الانستغرام حنايا. ماشي عيب، هي صحيحه، راه صحيحه، هي في لا لوجيك راه صحيحه. تريبل كاين 3 فور. راه كاينين فيها التخوه، داكشي انا وصلت ليك، راه بغيتك نسيت على يلا سميتو. اللي كاتب الدرس هاجر ولا حسنه قلبوا لي على الدرس. شنو هما لي تيب دي زابي؟ حنا على الاولى نعطيكم لي تيب ديالهم. لي زابي كاين 3 تيب. لي زابي on a attends les زابي. alors نديرهم شي اخر. alors les زابي on a les types des زابي. les types des زابي sont bien sûr 3 ديال لي types. شنو عطيتيني simple زيد، وعطيتيني شنو اخر؟ دوبل اش كتسمى ديك الدوبل؟ عندي شي حاجه اخرى. دوبل اش كتسمى ديك الدوبل؟ ما عرفتش. لا شي سميه اخرى. بلاتي نشوف. عندنا لي زابي. يلا لابي سامبل، لابي دوبل وتريبل. زيد وصحوا ليه. يلا عطيونا، احنا كتبنا لك. دا ما سيدي تكتبوش. دا سيدي ارتيكولاسيون. فوالا ارتيكولاسيون. فوالا لا تروازيام. انكاسترومون. فوالا ارتيكولاسيون. ارتيكولاسيون فوالا. والاخرى انكاسترومون. فوالا يكون حنا تفسر قبيله. كومون انكاسترومون. الاخرين ميتين. encastrement. هنا alors encastrement. يلا عندكم سامبل. عرفتي الاخرين ما كاتبينش الدرس وما فاهمين والو، وجاوبوني. -5 هاجر، -5 حنا نجبدها. لا أستاذ. فاهمه في هادشي ولا فاهم والو؟ أستاذ أنا راه كاينين هنا شي حوايج برافو مزيان. والله الا زهرك جيتي اليوم في الدرس. راه احسن حاجه جيتي فيها هنايا، ما احسن عرفتكمش حاجه. هادشي. لي زابي هذا سميتو انا ما عرفتكمش علاش كتهضروا فيه. ما حضرتيش واقيلا في الاول. دونك لي زابي شنو هما لي زابي؟ لي زابي هما الالتقاءات لي كون دابا ملي كنبداو. وي شنو مشيتي الويفي؟ دونك انا صحيح يمكن الصوت ديالي يوصل. بالنسبه لي زابي هما اي بلاصه كاينه فيها ملاقيه كتسمى ابوي في الباتيمون. يعني ملي كنطلعوا بوت بالبوطو كنحطوا فوق منه لا بوت، هذيك الانترسيكسيون النقطه الالتقاء ما بين البوطو ولا بوت سي بوي ابي. وهذوك خصنا ندرسوهم، خصنا ضروري ندرسوا، لان ديك لابوي تري امبورطون هي اللي كنربطوا بها ما بين واحد ليليمون فيرتيكال وواحد ليليمون اوريزونتال. خصنا نعرفوا لي فورس منين جايين الاتجاه ديالهم باش نديروا الكونتر بوا ونديروا هذه باش تكون عندنا ستابيليتي. ولكن هذيك الدوزيام ميثود اللي كنتي عطيتينا واعره. ديال هذيك تري سامبل هذيك. مازال واعره. نعطيكم واحد الوراقه تخدموا بهم ساهلين، داكشي اللي يجيكم ساهل. المهم يلا سير خذوا معايا شي راكم غاديين مزيان. داكشي اللي قلت لك قبيله. لا قريت الميساج ديالك. كتخدموا على راسكم استاذ. اش لا صيفطت لي قبيله ميساج، قالت لي صيفط لي، راهي قالت لي ما خصها، هي راه عندها الميساج دابا نصيفطو. قالت لي صيفط لي شنو هو داك ستاتيك لو مومون ستاتيك ديفينيسيون ديالو وشحال. والله الا خلبت عليه، راه حليت باش نخلب عليه، ولكن داكشي الا قريتي ما غاتفهمي فيه والو.
عندي واحد اغزام ديال لا واحد ماشي بحال صعيب واحد. لا والله انت شوف انا نوريك الزربه. هو هنا الى لا انت والاغزام هذا الاغزام ديال الريزون دو ماتيريال دي باز. هو هذا نور الدين هذا برحاله هذا خطير. واحد خينا مجد بزاف. هذا مشيت هنايا لو مستاتيك لا ريزون دو ماتيريال هذا واش قلت لكم. الى انايا غنهبط انت قلبت هنايا ها هو فين هما لي زابي سامبل دوبل انكاسترمون لو مومون دو فورس. ها هو لو مومون ستاتيك لا باج 12 هي لا باج 12 هي 12. ها هو لو مومون ستاتيك. ها هو لو مومون ستاتيك لا باج 12. مشيت قلبت على لا باج 12 انت قلبت على لا باج 12 ولكن راه ما تهمي والو في داكشي اللي كاتب لا باج 3. كونفيرمي انت غادي تشوف معايا وتبع معايا لا باج 7 لا باج 9 لا باج 10 لا باج 3. non هنا كاين هنا 13 هو هنا. ها هو هنا يكون هنا. ها هو لو مومون ستاتيك. وشوفي معايا شنو كاتب. on considère l'aire d'une section S dans le plan défini par le système d'axes Y O Z. هادي بعدا راه ما تفهمناش شنو Y O Z. واحد لاكس سميتو يعني O X. هاني كتعرفين انت O X O Y هذا Z O X Z يعني Z البعد الثالث. On appelle le moment statique de l'aire S par rapport au axe au Y au Z la quantité SY c'est l'intégrale ديال ZX. وعندنا عاوتاني هنا SZ c'est l'intégrale de l'intégrale SY DS. هنايا par analogie avec le moment d'une force par rapport à l'axe quelconque, le moment statique de l'air est d'une section par rapport à un axe situé dans le plan et égal au produit de la surface de la section par la distance de son centre de gravité et l'axe considéré. Donc هنايا هاد لا فراز اللي شارح فيه هنايا ما تفهمي فيها واش يقول. هو سون دي سورفاس هذه داكوغ. هذا هو اللي بغيت نقلب لك على شي تعريف لي تري سامبل اللي غتفهمي شنو علاش كتقلبي. صافي انت ما تقوليش راه نسيتك. ها هو هذا صافي سكريني ولا شي حاجه بغيتي تشرحي راه هو راه عاطيك لا صعيب ما تفهمتي شي حاجه انا اللي غادي نفهمها. فوالا انت فهمتي. انا ما بغيتش نمشي معاك. قلبت عليها ولا قلبت على باج 12 عادي قبل ما نسيتي لي ميساج حلت البيسي وتقلبك على تعطيك ديفينيسيون. ولكن خصكم شي حاجه على قد العقل ديالك باش تفهمي داك الشيء مزيان. لان هنايا تيهضر مع واحد لو نيفو اللي طالع بزاف. الناس راه باش يوصلوا حتى هادشي ديال لي زانجينيور صراحه ما تخافش التكنيسيان. ولكن باش تكون التكنيسيان خصك شي حاجه اللي تبان لك واضحه وسهله. لا سميتو يلا ما تعمقوش في هادشي بزاف راه ما ينفعكمش بزاف. يلا سيروا معايا هنايا لي ديفيرون تيب دي زابي هضرنا عليهم. لي زابي سامبل لارتيكولاسيون انكاسترمون راه دوزو عندنا في هذاك الكور ديالو. نمشيو هنايا شو نيميرو 4. وصلنا نيميرو 4. هانتوما citer les différents types de charges appliquées sur les ouvrages d'un bâtiment. différents types de charges appliquées sur شنو هما انواع ديال لي شارج ديالنا واحد لوفراج ديال الباتيمون. شنو هما لي شارج اللي عندنا في الباتيمون. فهمتوا لا كيسيون ديالك. citer différents types de charges appliquées sur les ouvrages d'un bâtiment. يعني دابا عندنا بنينا واحد العماره شنو هما انواع لي شارج اللي غتعرض لهم ديك العماره او ولا ديك البنايه اللي بنينا. يلا نيميرو 4 هذا راه ما عرفتوش تجاوبوا عليه راكم شويه ناقصين. ساهله. واش نقدروا نسميو لي شارج اوريزونتال و فيرتيكال؟ نو لا بعت. الى لمحتي كتعرفي دابا شنو قرينا. تنهضر شي قرينا البارح. قال لك شوف نفهمك. سيتي لي ديفيرون تيب دي شارج. انت هنا هذا بارتي هذه كاين هنا لي شارج ابليكي. لي شارج ابليكي هي هذه الخاص. لي شارج ها هي ديفيرون تيب دي شارج ابليكي. هاد لا بارتي هذا هو باش نقلبوا. هذا لي شارج ابليكي. شنو هما لي شارج اللي كتعرفوا البارح؟ شنو قرينا يلا قول البارح الحصه اللي فاتت. هاجر
مازال نقولوا حسنا راه كتغيب وما تتكونش. شنو قرينا نهار الاثنين. يلا شريكم الويفي ولا شنو ولا الريزو تسمعوني؟ شنو انا قرينا معك. نهار شنو قرينا نهار خلينا دي شارج ديال لي بوترو لي بوطو ولي دال. فوالا بغا درنا لا ديسونشارج ياك. شنو درنا في الطابلو؟ درنا لي شارج ديكسبلواتاسيون بيرمانون. صافي هذاك هو الجواب. اه سهل. دونك لي شارج ابليكي شنو هما لي شارج ابليكي في الباتيمون؟ هما جوج دو تيب. هما هنا كنتي ذكيه غتقولي جي و كو فهمتي الزربه داكوغ. هنا بالزربه غتجاوبيني شنو هما لي شارج. هما لي شارج ديكسبلوطاسيون. باقي لي هذا. دونك عندنا الجواب هنا قلنا لي ديفيرون تيب دي شارج appliquées sur عندنا لي شارج هما شنو هما سون شنو هما نقولوهم لي شارج d'exploitation. alors les charges permanent بعدا permanent les charges permanents ou les charges d'exploitation et d'exploitation. Les charges d'exploitation. D'accord. نقدروا نزيدوا واحد لي شارج. شكون اللي عرفهم؟ يلاه اللي عارف لي شارج 30 عرفوا مجد. خوازيام شنو هما لي شارج 30 كنا قريناهم. لي شارج بيرمانون هما لي بوطو لي بوتر لي دال لو ريفيتون. لي شارج ديكسبلوطاسيون هما لوزاج بيرو داكشي غدا الماتيريال. بقات لي واحد لا شارج شنو هما تاثروا لي على الباتيمون. شكون اللي يعرف سميتهم لي شارج؟ يلا ما نخلي لهم بلاصتهم خاويه تعرفوهم صافي. ها هي بلاصتهم درت لهم لي بوين. يلا خذوا خديتو هادشي لي شارج بيرمانون لي شارج ديكسبلوطاسيون. الثاني لي ديفيرون تيب دي شارج طق معايا ساليتو. انا معك. الاخرين واقيلا مشات لهم كونيكسيون ما عرفتش. لا الجواب. أستاذ، أنا معك. معايا حسنا فهمتي شنو هما لي شارج ديك بيرمانون لي شارج ديكسبلوطاسيون؟ لا أستاذ، أنا لا بقيت عليا راه ما غدوزوش لا كاسيون أخرى حتى أنا ما فاهماش الكور. بلاتي لا بلاتي نقول لك دابا ملي كنبنيو الدار ملي كنبنيو شي دار هذوك لي شارج بيرمانون يعني شنو بيرمانون يعني دائمه. عندنا لي شارج دائمه ولي شارج ديال اكسبلواتاسيون استعمال. لي شارج دائما الثقل اللي كيكون على الدار ديما شنو هما دوك لي زيلمون اللي تنبنيو فيها بحال الحيوطه لي مور لي بوطو لي بوت هذوك كيتعتبروا لي شارج بيرمانون. داكوغ الضالات الزليج داكشي اللي فيك سي لاصق. دابا انت جالسه في داركم في داكشي اللي لاصق. شوفي دابا شنو قدامك قدامك الحيط باب هذاك الشيء لاصق هذوك كيتسموا لي شارج بيرمانون. ولي شارج ديكسبلوطاسيون هما الفراش اللي محطوط. دابا انت جالسه في داركم حداك بيرو حداك طبله حداك التلفازه هذوك هما لي شارج ديكسبلوطاسيون. هنايا ديك ليكسبلوطاسيون كتغير. علاش؟ لان انت دابا ساكنه في دار يعني ابيتاسيون ولكن كنتي جالسه في بيرو يبان لك بيرو بيسي ايكران مثلا. باغ كونطخ عرفتي ديك جالسه في اوبيتال يبان لك مثلا دوك لي باياس يبان لك لي ماتيريال ولا دوك لي زاباراي كل يوزاجو. دوك هنايا كيبدل هي ديك الورقه اللي كنت عطيتكم فيها لي شارج ديال واحد الورقه عطيتكم يعني اليوزاج كيتغير من دار البيرو لوزين هذا كل حاجه عندها واحد الحل باش كنخدموا بها واحد الفيزيسيون. انا استاذ ديك الورقه ما صيفطتيش لكل شيء. انا راه ما صيفطتيش ليا. لا باقي ما صيفط. كنت صورت يمكن صيفط غير فوطو مازال ما لقيتيش بي دي اف. لا نصيفط لكم بي دي اف غير نلقاو ونصيفط لكم. يلا غتوصلكم ما تخافوش. يلا الا حيدوا علينا حاجه راه نهضروا مع خالد ونجمعوا في المدرسه. يلا ان شاء الله كون خير. يلا نمشيو لا كيسيون نيميرو 5. لا كيسيون دابا جاوبنا هنايا لي بوين. شنو هما لي شارج اللي كاينين؟ انا نعطيك مثال باش تفهموا شنو هما لي شارج. مثلا الا كانت عندي شي عماره عاليه بزاف دوك لي غاتيال
شنو هو علاش غنخاف شي شارج اخرى تقدر تاثر على شنو هي؟ الا عندي عماره عاليه اش كيتسمى؟ نعطيك مثال عاوتاني. علاش افران تنديروا في افران كي دايرين الديور فيهم مسطوحه افران؟ نخافوا من شي حاجه اللي ديال الجو، شي حاجه بحال الريح ولا فوالا الريح. وافران علاش ما كنديروا سطوحه في افران؟ مشيتو لافران كنديروهم هكا كيكونوا سطوحه في الشكل باش الثلج ما كيتجمدش زعما قطع. تيكونوا كيدايرين سطوحه دي طوا، يعني دي طوا دي تيتسموا لي شابون، ماشي شابون، لي شابون كيتسموا لي شابون. وما دوك لي شابون يعني ملي كيطيح الثلج كيهبط وكيطيح في الارض، ما خصوش يبقى لي فوق الدار. الا بقى لي فوق الدار غيقدر يبقى داك الثلج 3 شهور غيتقل. دونك كيتسموا لي شارج كليماتيك. لي شارج كليما جاي من الكليما. لي شارج هما كليماتيك. لي شارج كليماتيك. هاد لي شارج كليماتيك راه فيهم بزاف، فيهم الماء والثلج والريح، فهمتي؟ كاين الدار اللي حدا الواد بحال الجامع. دابا نعطيك مثلا جامع الحسن الثاني اللي في كازا، جا مبني في البحر. عرفتي ديك لا فونداسيون ديالو راه خدموا فيها كلشي، خدموا فيها لي زاميريكان، خدموا فيها الانجليز، خدموا فيها لا الشين كلشي جا خدم تما توت لي سبيسياليست، لان كان ديما داك الجامع مهدد باش يطيح. صايبوا واحد لان علاش جا حدا البحر. عرفتي البحر ملي تيضرب الله يستر، دابا تشوفوا نتوما البحر يعني الماء. كاين البحر ملي تيضرب راه عنده واحد لا فورس، راه ما كتيماجيناش، راه ما تيماجينيش لا فورس باش يضرب دوك لي شوك ديالو. داكو دوك الموجات صافي. يعني نقدر نعبر مثلا كار طوبيس يجي رموك، شي واحد الرموك يضرب مثلا هذا الحيط، شحال الشوك ديالو. البحر راه ما تتوزنوش، يقدر يضرب دابا بواحد الوزن، غدا يضرب واحد الوزن، نهار يكون هيجي يضرب واحد الوزن. دونك خصنا واحد البني، واحد ليليمون اللي الماكسيموم ديال لي شارج واخا يضرب داك لو شوك ديال الماء ما يوقع عليه والو صافي. دونك كدخلين في لي شارج كليماتيك. يلا وكاين لي شارج وحدين اخرين ديال التراب تيكونوا في لي فوال. دابا نجي نبني الفوال ولا دوك لي ميغ دو سوتينمون تيكونوا في جناب الطريق، نديروا العبار ديال التراب، الوزن ديال التراب، ونعرفوا ديك لي شارج ابليكي دوك لي بوز تيبوسي ليا الحيط باش ما يطيحش. الوغ نيميرو 5. يلا مزيان نتوما غاديين كتستافدوا كنصحوا كنستافدوا. سيرو نيميرو 5. transformer la charge répartie Q à une charge concentrée F. Donc, transformer la charge répartie Q à une charge concentrée F. Donc, on a une charge répartie Q à une charge concentrée F. C'est la portée L égale 6 et Q égale 5 kN. Donc, يلا شنو غادي ديروا هنا؟ يلا حنا غنحولوا une charge répartie Q à une charge concentrée. يلا دونك عندي واحد لا شارج répartie Q وعندي L كتساوي 6 مترون. كيفاش غنديرو؟ دونك عندي اون شارج سونساسيون فورم، عندي بحال هذا الشكل، عندي واحد بحال هذا الشكل هذا ياك، عندي اون شارج ريبارتي وسط منها هنايا واحد لي تيغي. دونك عندي الطول ديالها من هنا لهنا عندي 6 متر. داكوغ عندي طول عندي طول من هنا حتى لهنا عندي 6 متر الطول ديالها ياك. وعندي لي شارج ريبارتينا مشتته شحال 5. هنا عندي 5 كيلو نيوتن مشتته هنايا. دونك شنو غادي ندير باش نردا اون فورس هنا كونسونطري؟ خصني نردا اون فورس كونسونطري هنايا. خصني ندير اون فورس لا فور هنا بحال هكا. خصني ندير واحد لا فورس كونسونطري بيان سور تكون هنا او ميليو هاد لا بارتي او العكس. نديرو اون فورس انسيرسيون فورم. ندير واحد لا فورس هنا كونسونطري اللي دايره بحال هاد الشكل. يلا شنو غديروا؟ يلا عطيوني شنو دابا لا كيسيون هنايا. عطوني اف شحال غتساوي؟ نفهمكم نحاول نشرح لكم. حسنا ما كنتيش فاهمه. استاذ انا ما فاهماش. عندي لا بوتر. هاد لا بوتر هذه غادي تخدموا بها ولا شي حاجه؟ لا ما كاينش انا نفهم. نعطيك مثال. هاد لا بوتر هذه الطول ديالها 6 متر ياك، وتيقول لك هنايا 6 متر الطول من هنا لهنا 6 متر، وعندك كي هاد لا فورس. هاد لا كي سي اون فورس ريبارتي واحد لا شارج مشتته.
ولكن شوف شحال عندنا 5 كيلو نيوتن بار متر لينيير، يعني عندي كل متر فيه 5 كيلو نيوتن ياك، كل متر فيه 5. شحال انا عندي 6 من دوك 5 5 بحال غادي فهمتي، بحال غادي 5 هنا 5 بحال فهمتي، بحال غادي نشوف كيفاش هي هذا. دونك عندي 5 5 5. دونك شحال في نظرك الا جمعنا دوك الخمساوات وبغينا نكونسونطريو من الوسط شحال تكون عندي؟ تكون 30. صافي هذا هو الجواب. صافي هذا انتم جاوبتوا راسكم شتي. جاتكم صعيبه سهله. دونك هنايا لا ريبونس بقى هذا هي 30. هي 30 فورس كونسونطري كتساوي 30. دونك شنو غنديرو اف دونك اف ايكال تساوي كيو فوا ال ياك، فوا ال كتساوي ليا كيو. شحال هي كيو؟ هي 5 ياك فوا 6 كتساوي ليا هي 30 تساوي هي 6 هي 30 شنو كيلو نيوتن كي كان كيلو نيوتن. يلا دونك لا اف سي فورس كونسونطري. دابا لا فورس الا شتناها كانت عندي 30 وشتناها تولي لنا كل متر تياخذ 5 كيلو نيوتن. الا جمعناها كنجمع ليا 30 صافي. يلا ترانسفورمي لا شارج ريبارتي كيو ان شارج كونسونطري. كنضربوا الطول في ديك لا شارج. لا لونغور هي ال فوا سهله. وي بالنسبه لا فورس ما كتكونش فيها لينيتي فوا المتر، كتكون غير بالكيلو نيوتن ولا نيوتن ولا بيان سور. لا اليونيتي كيلوغرام نيوتن طن ولا كيلو نيوتن ولا الميغا نيوتن تكون. لا حيت فورس سي فورس كونسونطري، الاخرى راه غير بارتي اخرى مشتته فهمتي. اون فورس غير بارتي الاخرى بحال ما عرفتش كيفاش غنرسمها لك هنايا. عرفت واش انتيرا شويه تكون عندك هنايا بحال هكا بحال هكا بحال هكا فهمتي، تكون مشتين بحال هكا. فهمتك شنو بغيتي تقول. شنو لا بحال هكا تكون مشتين بحال هكا غادي طخ كاملين. المهم اللي خاصك تفهميه هو ان كل متر فيه 5 كيلو نيوتن. حنا الا بغينا نجمعوا ونكونسونطريو نضربوا 5 باش نجمعوا شحال كاين ديال الثقل مشتت غنعرفوا فهمتي، راه نعرفوا بان كاينه 30. يلا سيروا معايا. هنايا قال لك هنايا نيميرو 6 نيميرو 6 قال لك سوا اون بوتر سور دو زابي سامبل ا اي بي. دابا هنا الارتان قلت هنايا خذوا معايا باش هاد اللعيبه خذوا معايا ديكزارسيس. هذا خديتو هاد اف هادي خديتوها. انا خديتها دابا نبقى غير في كيستيون 6. يلا سيروا معايا كيستيون 6. يلا برافو مزيان. alors la question 6 soit une poutre sur des appuis simples A et B. La portée ديال la poutre طول ديالها 7 متر. عندي F une force فيها 4 كيلو نيوتن. ها هي الشيما. وعندي une autre F une force اخرى حتى هي concentrée 2 كيلو نيوتن. donc la distance ما بين A و F1 عندي 2 متر وما بين F2 هذه 3 متر وما بين هذه 2 متر. ما يدرسلكمش هادشي راه تري سامبل. قلت لنا une force concentrée appliquée. La question calculer la somme ديال les forces verticales. شنو هما لي فورس فيرتيكال هنايا؟ شنو هما لي فورس فيرتيكال؟ بالنسبه للحسنه هنايا هنا غادي نسير لك واحد دو فورس راه ما باينينش شنو هما لا رياكسيون. غنزيد لك واحد لا فورس هنا هي اللي ما بايناش هي انا خارجه هذه، وعندي اون اوتر فورس اخرى انسيري هي صافي الى لا. دونك هاد لا فورس هادو لي شنو هما؟ يلا فاطمه فاهمه هاجر زعما تاكل المسمى شنو استاذ؟ شنو هما هادو لي زدت؟ ما شفتكش انا كاع شنو زدتي؟ يبان لك انت متبعايا ملي كنت نشرح ولا مشات الكونيكسيون؟ زدت هاد لا فورس هاد معايا حيت كتمشي الكونيكسيون. يلا ماشي مشكل راه مشكل تكوني زدت هاد لا فورس هنا وهذه هنايا. بالنسبه شنو هي هذه؟ شنو غتكون هذه اللي زدت هنا وهذه زدت؟ هذه فورس ولا رياكسيون؟
لا رياكسيون. فوالا رياكسيون. اش كتسمى هذه؟ ار. هذه ار. ار شنو؟ فوالا هذه سي ار ا. فوالا هذه ار ا. وهذه اللي من هنا جهه اخرى ربي معنا حسنا. فوالا معاكم انا. هذه سي لا ار بي. ار بي شنو هي الار او الار بي؟ سون دي رياكسيون. دابا بالنسبه لحنا هاد المثلث هذا، هاد المثلث اللي تيبان مثلث صغيور، هذا راه هو البوطو زعما. هذا سان بوطو. دابا حنا ملي كندخلوا الار تي ام، ار تي ام سي الفيزيك، ما كنبقاوش رسمو بوطو ولا بوطر ولا داكشي، كنبقاو رسمو بحال هادشي. دابا هاد الخط هذا هي لا بوطر، وهاد المثلث هذا هو البوطو، وهاد المثلث هذا هو سميتو. وهذا حتى هو هاد اف يكون واحد البوطو هنايا، بوطو محطوط هنايا ما بين هاد البوطو وهاد البوطو 2 متر، وما بين هاد البوطو وهاد البوطو 2 متر، اولا شي بوطر اولا شي بوطر غادا هكذايا. المهم سون دي فورس كونسونطري. دونك هنايا واحد البوطو اخر، غير هادو تي ابليكو لا شارج فيغ لو با، وهادو تيديروا رياكسيون، تيديروا رد الفعل. ما كيتساو هنا قال لك كالكولي لا سام ديال لي فورس فيرتيكال. هاد لي فورس هادو اللي تيبانوا لك هنايا، راه هادي انت باش تفهم هادي ان فورس، هادي راه بيان سور فيرتيكال عموديه. الا عطيتك مثلا هنايا عطيتك واحد لا فورس بحال مثلا واحد لا فورس هنا دايره بحال هكا، ها هي هاد لا فورس كيفاش دايره؟ هاد لا فورس الشكل ديال هادي اللي درت، هادي كتسمى هاد لا فورس اللي درت هادي سي فورس اوريزونتال اش. داكوغ. حنا شنو هما لي فورس اللي عندنا؟ عندي هاد ار ا وهادي وهادي وهادي. دونك شنو هي لا سوم ديال لي فورس فيرتيكال؟ ندير ايكال، ندير ار ا بلس اف. فوالا اف 1. انت فهمتي؟ فوالا بلس. لا بلاتي بلس ولا موان؟ بلاتي اطون بلس ولا موان؟ غادي الوقيله في نفس سميتو غنديرو البلوس. لا لا الموان بلاتي. حيت هبطتو. لا شتي هاد القوس هذا اللي حنا عندك هنا، هو شوف هذا راه عندك هنا واحد العلامه هنايا. هاد السهم، هاد السهم هذا تعطي فين غادي الاتجاه ديالو؟ المنحى الفوق. ديال فوالا المنحى غادي فيغ لو هو، يعني في الفوق. وعندي حدا موجب، توسكي تيشوف الفوق موجب، توسكي والاخرى راه تيشوف لتحت الموا. سالب. دونك عندنا موان. فوالا ار ا. انا بلاتي نكبروا هاد الكتابه شويه باش عطينا هاد ثانيه غير باش نكتبوا ديالنا. ها هي دونك ار ا بيان سور بلس هنا بلس، لا ماشي بلس، موا قلنا موا اف 1 بلوس موان. لا موا لا فوالا تحمقني. شنو موا اف 2 بلس بلوس ار. سي سا. فوالا ار بي. عرف شويه عرف شويه. وانا يلاه فهمت انت كتقول لي انا موا. تخرجي في الانستغرام شي خلينا، ولا غنخرجوا في شي يوتيوب، ولا غنضربوا طوندونس هاد الله يستر. هادشي التجار تيخلعني، سير على الله سير. الله يجي يخلعني هادشي. شوف ناقص كبيره وناقص صغيره، السبب ما عرفت شنو هو. فهمتي واحده صغيره وواحده كبيره، غير ديال 8 وحده. تربلتيس درت. يلا سير. هما اللي سميتو. الا بغينا نردوهم دابا حنا كتبناهم مازال ما كملناش. شحال تيساوي لا الصام؟ حنا بغينا شحال تيساوي؟ يلا نزيدو. شنو كيساوي هادشي؟ ما غاديش نجمعوا ديك جوج وثلاثه وجوج. سا فوالا. دونك تعطينا فوالا نزيدو نعاودو نكملوا لا فورميل ديالنا. جالاكسي شكون هذا؟ شي واحد دخل ما عرفتش شكون. الوغ ار ا لا ار ا موان شنو؟ موان 4 ياك؟ موان شحال؟ موان 2 بلس ار بي. سي لا ار بي. سي بون. دونك شنو تعطينا اخر؟ تعطينا دابا سي لا ار ا ياك؟ ار ا شنو؟ موان سي يعني هي موان 6 بلس ار بي. نورمالمون هادشي كيساوي 0 باش تكون لا ستابيليتي كيساوي 0. دونك هنايا قسم الدقرة. شنو اللي داخل معنا؟ راه شي وحده ماكتيفيا لا كام وما عارفاش تحيدها. ولكن ما معناش هادو. شكون هما هادو؟ ما عرفتش.
ما نعرفش شكون هادو كاع. درت شي ابليكا شي حاجه مسحتهم، ما عرفتش واش ندير. نومي l'animateur demande. انا طيرتها، ما عرفتش شكون هما دوك. ما عرفتش كيفاش دخلوا للزوم. ما عرفتش راه هي يمكن اصلا ما عرفتش راه ماكتيفيا لاكونت. ولكن شكون هما هادوك؟ ما عرفتهمش انايا. ما عرفتش. ما حيدتهم، ما عرفتش شكون هما. انا عرفت دخلت عندي اكسبتيتها شويه طيرتها، ما عرفتش شكون هي. جاب الله خرجوها في داكشي لا فامي. راه قلت لك كنخرجوا، راه قلت لك هادشي راه ما خلعني. يلا قلتها ولكن ما كملتيش. تنحس شي حاجه ماشي هي. خرجت لي عائله حاج ضربوا الدك. بقى ما كملتهاش. قلت لك خرب لي وشي. هادشي المشكل. يلا سير. انا نحس عندي تيكون واحد الاحساس. سبحان الله العظيم. هادشي احساس ناري. دخلت عاوتاني كما دخلوا معانا كون يسمعونا. هذا التليفون وقال ديال المدير. يسير طرقينوا ليه واقع يا خالد. ما خصهم يشوفوا هادشي ولا دخل لنا هذاك الشيء جوطيه. ودابا كورونا راه جوطيه. المشكله راه هادشي كيف اونغيسترا اصلا. ولكن راه بزاف هذاك الشيء. راه شي واحد البيت عامره كورونا زعما. غيمشيو هذوك كيجيو لهم يديهم جمله. غنمشيو بسليمان. راه بغاو الجماعه باش يمشيو يصيفوا. راه كلشي بغا يصيف بسليمان. صحاب سليمان راه فيها الحنيش. سير. الو عندنا الاغ ا زي ربي. ما حاب نكمل. نحبسوا هادشي. نحبسوا. غابخوندغ. الو عندي اغ ا تولي ليا هي 6 بلس هي 6 تساوي 6. يلا خذوا هذا هو الجواب. اخ بلس هذه هو. بالنسبه للسؤال دابا انتم شنو درنا هنا؟ حسبنا استاذ وي بلاتي فاش درتي الاغ ا ناقص اف ا ناقص اف 2 زائد الاغ بي، هذاك الشيء اللي درتي غير كتعوض. كنعوض. كنعوض. انا غير جمعت عوض. ما درتش شي حاجه. هي خدام كل فورمول بلس هذه درت تساوي وجمعت عوضت هذوك وجمعتهم عطاتني ناقص 6. شديت هذيك الناقص 6 وخرجتها. فهمتي شنو عطاتني هنايا؟ هي عطاتني هذه. هي درنا كوبين هذه كوبي. جينا هنا شنو هو لا ريبونس ديالها؟ هي هذه. هي دابا الجمله ديالهم هو 6. يلا سير نمشيو دابا لكيسيون نيميرو 2. شوف غدا راه ما نخدموش الزوم. هذاك الشيمه يلا سير. هبط شويه. هنا شي ما كديسينيو. ايوا باش نعرف بغينا نراجعو نعرفوا شنو تراجع. سكريني التليفون طق. دوزي يدك في التليفون. هاد السكرينار اللي كان عندك دوزها بيدك راه هاد السكرينار صافي غير خليها هكذا كنغنصونها دابا. بلاتي السكرينار صيفطها. انا خدامه في بيسي. السكرينار صيفطها لك. بلاتي صاحبي. لا فاطمه قلت لها سكريني. سكرينار
سكرين انا ماشي ايا نعطيك الواتساب صافي صافي انا سكرينيتها يلا خذ غير لا ريبونس يلا صافي يلا باش نساليو يلا الوغ سير هنايا عندنا لا سوم ديال لي فورس لا كيسيون بي لا سوم ديال لي فورس اف اش حنا انا صيفطك دابا هذيك سميتو لا سوم ديال لي فورس اش لا سوم ديال لي فورس اش ما كاينينش كيساوي ليا زيرو زيرو كيساوي لي هنا زيرو ما عنديش زيرو ما كاينينش تيبقى ليا هنا لا سوم ديال لي مومون ا هذا ما عنديش حيت ما عنديش علاش ما هاد لا سوم بالنسبه لحسنا علاش ما عنديش حيت ما كاينينش لي فورس اورينتال فوالا هنايا ما عنديش شي حاجه اوريزون هذه راه قبيله كرييتها هذه ما كايناش عرفت ما عنديش اون فورس يلا نمشيو للثالثه لا سوم ديال لي مومون في ا ايكال زيرو دونك لي مومون في ا ايكال زيرو alors attends la somme في les moments a égale ماشي شي واحد تيسيب ليا ماشي هذيك ما الهام هذيك ما عرفناش السلام هذيك ما الهام ما عرفتش يلا سير شنو هذيك سهام ولا الهام شو اسمه لا سهام شو اسمي ديك اللي كتقرا معانا سيام ما عرفتش شي طايم المهم ماشي سيام لا ماشي سيام سهام لا صافي يلا هذيك سير البنت كمل ما عرفتش والله ما عرفت وجهها ما درتش انا بالنسبه لي بزاف الناس وقطعت يلا لا حتى تسجل يلا سيروا كملوا ما نبقاوش بسطين معاهم حتى من بعد ونشوف راه الا كان مسجل نقلب عليها نشوف كل ما شكون فهمان الوغ هنايا لا سوم ديال لي مومون في ا ايكال زيرو دونك هنايا الا رجعت للشيما ديالي هنا عندي ا ايكال شنو هو لو مومون قلنا لو مومون الا جينا نترجموا لو مومون هنا الا جينا لو مومون اش كيساوي قلنا لو مومون كيساوي ليا سي لا فورس فوا la distance ياك la force fois la distance هنايا شنو عندي شنو هما لي فورس اللي عندي قلنا عندنا الاف ا عندنا الاف عندنا الاف 2 الاف هذا عندي 4 ديال لي فورس وحدين لي فورس اللي سميتو كيتعتبروا لي فورس و لي كونترانت دونك الا قالك هنا ايكال زيرو دونك الا هاد ا غتمشي لا ديستونس ديالها زيرو مشات تمشي ليا الاف عندي ما بين ا والاف عندي جوج وما بين الأ والإف 2 عندي 5 غنجمع هادي مع هادي حتى دابا حنا كنحسبوا لا ديستونس بالنسبة لحسنا حيت هادشي راه ما فهماش حسنا هانتي حسنا ديال انا ما فهمتش لو مومون واش ما تنهضروش على داك لو مومون اللي كنا هضرنا عليه في الاول اللي قلنا لا بوتر كتلوا اي هو هذا كنهضروا عليه هو داك الفليكسيون هو هذا غير هو هنايا بغينا نحسبوه لو مومون في كل نقطة لو مومون دابا لو مومون في هاد النقطة في هاد الاي زيرو عطاك زيرو ولكن لو مومون هنايا في هاد النقطة في هاد البلاصة راه كيتبدل راه كتولي لا ديستونس فوا لا فورس يولي مثلا نضربو جوج في 4 تولي هنا 6 فهمتيني عاوتاني هنايا في لو مومون في هاد البلاصة كتولي عندي 5 فوا جوج تولي عندي 10 فهمتي ولو مومون في هنايا كيولي عندي تولي عندي جوج زائد 3 هي 5 زائد هي 7 في ار بي فهمتيو هي لا ديستونس في لا فورس دابا كل مسافه غنضربوها في لا فورس ديالها دونك مثلا هنا زيرو في هاد البلاصه هانتوما تفهموا هنايا زيرو الا زدنا لهنا جوج الا زدنا لهنايا 5 يعني زدنا جوج على 3 هي 5 الا زدنا لهنا 7 تنشوفوا لا ديستونس كنحسبوا لا ديستونس ودونك كل مثلا الا قلنا هنا 7 دونك 7 نضربوها في هذه هنا 5 غنضربوا 5 في هذه وهنايا جوج غنضربوها في اف وهنا غنضربوا في زيرو دونك تبع ما غندير ونتبعوا الاشارات هانت اجيو هنايا شنو غندير دابا حنا بغينا نحسبوا لو مومون شنو غنديروا هنايا غنديروا هنا نحسبوا لي مومون ديالهم دونك شنو عندي هنا ار ا غنديروا ار ا الوغ ار ا فوا هنا بلاتي غنديروا قوس نديروا قوس نديروا ار ا فوا زيرو الاولى فوا زيرو ناقص نديرو ناقص علاش ناقص لان عندنا الاف قوس عاوتاني اف شنو اف واحد ياك في فاش لا ديستونس ديالها شحال قلنا لا ديستونس ديال الاولى هي جوج فوالا برافو لا ديستونس الاولى هي جوج غنزيدو
غنديرو نحلو قوس. لا مش غنديرو ناقص عاوتاني، حيت عندنا لا فورس الثانيه نيجاتيف حتى هي. نديرو ناقص اف ناقص اف ناقص هي اف 2 3 3. لا 3 ولا شحال؟ راه ما كيبانش لي. لا 5 3 5. اه لا 5 5 من هنا لهنا 5 5 على ديستونس. لا ديستونس هو 5 على ديستونس من الزيرو هو 5. من 0 فوالا زائد ونحل قوس اغ بي 7 هي الاخيره. فوالا اغ بي فوا 7 فوا 7 فوا 6. هادشي كامل تيساوي ليا لا بحمقات اليوم فوا 0 تساوي 0. يلا خذوا هاد لابارتي انا كذا. دونك ها نتوما دونك درنا ا فوا 0. علاش؟ لان لا ديستونس ديالو تساوي عطاك لا سوم هنا تساوي 0. اف 1 فوا 2 سي بون وهادي فوا 3. يلا سير. فهمتوا هادشي؟ حسنا فهمتي؟ فاطمه فهمتي؟ شنو كنت يلا سير. درنا غير في المسافه ديال كل وحده بوحدها، كل وحده في المسافه ديالها. يلا دابا خصنا نكملوا لا فورميل ديالنا. لا فورميل ديالنا يبغي نكملوا. الو هذيك اف 0 ما تمشي ليا. الاف 1 شنو كتساوي؟ شحال كتساوي الاف 1؟ اف 1 كتساوي 4 والاف 2 كتساوي 2. غنعوضهم صافي. هنايا نديرو ناقص بيان سور. شحال قلنا الاولى؟ 4 فاش فوا 2 هي شحال؟ ناقص 8 ناقص 8. هي ناقص 8 ولا نكتبوها؟ نكتب واحد شي 4 فوا 2 هذه الاولى. حيت الاولى الثانيه هذه الاولى طارت هكا. ناقص عاوتاني ناقص شنو؟ ناقص نحلو قوس اف 2. شحال قلنا اف 2؟ رجعونا هاي اف 2 جوج. فوالا جوج 5. دونك هنا ناقص جوج في ولا في 5. فوالا ستو قوس زائد ياك الاغ بي. نعاودو هادي نكوبيو هادي كوبي لابارتي كوبيي. جاوبي ميساج. لا يلا. هذا الشخص يرجع لك البيس تاع حاضر. دابا تنزل لي فاطمه. الو عندنا ناقص 4 جوج هي ناقص 8 ياك. ناقص جوج في 10 هي ناقص جوج 5 هي ناقص 10 ياك معايا. ناقص ضربنا 4 في جوج هي ناقص 8 وعندي هذه 10 هي ناقص 10. هنايا زائد شنو؟ زائد اغ بي كوبيو هذا ثاني 7. هيدي واحد الزائد هنا ياك. شنو كتساوي هي؟ ناقص 10 هي شحال؟ ناقص 8 هي ناقص 18. فوالا ناقص 18 بيان سور زائد اغ بي فوا هادي. دونك هذيك ناقص 18 الا حولتها للجهه الاخرى تولي شنو؟ تولي اغ بي. فوالا كتساوي هي تحول للجهه الاخرى تولي هي 18 مقسومه علاش؟ على 7. فوالا على 7 سي بون. هي جوج 57. هي 2.57. شنو؟ كيلو نيوتن. سي بون. حنا لقينا اغ بي. تيقول لك هنايا الاغ ا بلا ترجع معايا هنا شحال اغ ا زائد اغ بي كيساوي 6. نحدو هادي نجي نحطو وحده هادي هنا. تيقول لك هنا لالا لقينا هذيك وحده كتساوي 2. دونك الا كانت هادي زائد هادي كتساوي 6 وحده كتساوي الاغ بي كتساوي 2 فاصله. دونك الاغ ا شحال تساوي ليا؟ فهمتيو؟ دونك هنا الاغ ا
كتساوي 2.75 على 6. لا لا لا، راه عندي الزائد هنا، الزائد. ناقص. فوالا دونك 6 غنديرو 6 ناقص هذيك 2.57، حيت هو اللي بقى لي هذاك 2.57. 2.57 كتساوي نقصيها من هذه لهذه 43. 3.43. هانتي وليتي رجعتي للياقه ديالك البدنيه. صافي حنا جاوبنا على التمرين. سهل وسهل والله. لا ديتي اللياقه البدنيه فهمتي تزوج. هاتي فاطمه دابا راك عيط، راه داخل دابا، راه فاطمه راه باقا هنا في شي ستار هنا لا غاده معنا قال وما جاوباتش. ها كتسكت. ثلاثه تعبئه واقع. يلا فاطمه ساليتي جاوبينا انا ساليت. مزيان. فهمتي شنو درنا؟ فهمت. يلا برافو عليكم. يلا حتى الحصه الجايه ان شاء الله ونعاودوا نكملوا. بارك عليكم. دابا الحصه الجايه ان شاء الله راه باقي لنا دي كيستيون، باقي لنا دي كيستيون بزاف. استاذ باقي وي باقي بخاتيك باقي وي. ما كايناش شي بوسيبيليتي كيفاش تبداو مع 8؟ وين اللي 8؟ حيت انا ما كنكونش، راه عرفتي قبيله راه جيت كنجري على قبل باش ندخل الحصه حيت ما بقيتش كندخل. شوف ما يمكنش نبدلوا الوقت دابا، ما حداش مخربق. خلينا غدا طلقوا اللعب، نقدروا نقراو ولا شي حاجه بالليل ولا نرجعوا فهمتي. نديروا شي حل، خصنا نديروا شي حل، لان ما بقى لنا والو. بقات لنا سيمانه حنا سالينا شهر 6 وشهر 7، راه خصنا نقادوا فيه هادشي هذا. خصنا ندوزوا امتحانات، دوزوا مسائلكم. شوف ما بقيتش كندخل كاع، كنجي معطله، كنجي 8 وتولوت ولا كنلقاكم صافي، ما كنبقى مقاتله باش تدخل ليا لابليكاسيون. وي اليوم جيت بكري بعدا شديتكم، اما كوراني عاوتاني ما حضرتش. عرفت. المهم صافي ماشي مشكل. وما يمكنش تعطلوا، ماشي على ود راه ماشي تنقراو حنا. شحال واحد تيقرا عندي راه واخا تيبان لك اليوم دخلوا 3، شي خطره تيدخلوا كاملين 8 7، باش ما نديروش شي تخربيق عاوتاني. غير صبر معنا راه ان شاء الله. شوف شي لا غدا ان شاء الله تلقاو لنا، راه نقدروا نرجعوا بحالنا، نقدروا نرجعوا نقراو ان شاء الله. نجيو في العشيات ولا يجي الصباح ولا هكا. المهم نقراو بعدا ولا نديروا شي نهار شي صباح 3 السوايع ولا نخدموا. المهم نحاولوا نريقلوا هادشي كامل يتقال. يلا يكون خير ان شاء الله. يلا تبارك الله عليكم. حتى الجايه ان شاء الله. يلا سلام عليكم.